السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، وكل عام وانتم طيبين بمناسبة رمضان. يا رب يعود دايما علينا بخير جميعا. هنبدأ النهاردة ان شاء الله حلقة عن الليد، سواء كان ليد داخلي جوه الكشاف او الفانوس بتاع العربية، او ليد خارجي. معانا 3 4 انواع، وفي الاخر برضو معايا حاجة جميلة كنت جبتها من سوق التوفيقية للناس اللي فرشة على الارض ديت. حاجة كده لذيذة كنت هوريها لكم برضو في اخر الفيديو، هتنفع ناس كتير ان شاء الله. طبعا مؤخرا بقت الأضواء النهارية ديت منتشرة في العربيات الجديدة، وفي ناس بتبقى عايزة تعمل برضو أشكال زيها. فاحنا هنا معانا 3 أنواع يعتبروا من الأنواع المحترمة الكويسة اللي شغالة وناس كتيرة مجرباها. معانا أول نوع ده بيتحط فوق الفانوس من فوق، هوريه لكم برضو تركيبه، طريقة تركيبه في نهاية الفيديو. ده بيركب على الفانوس من فوق، فممكن تركبه جوه الفانوس، ممكن تركبه بره الفانوس، بس الاسهل يعني بيركب مفيش في 10 دقايق، ممكن تعمله بايدك انت، مش محتاج فني ولا حاجة. من الحاجات اللي تعتبر رخيصة جدا، يعني الجوز مثلا من 80 لحد 120 جنيه، طوله حوالي 60 سنتي، بياخد الفانوس كله. ممكن تشكله، ممكن تقص منه. ده الشكل بتاعه، خلي بالكم من الشكل. العلبة كويس جدا. طبعا ممكن يركب جوه الفانوس زي ما احنا قلنا، وممكن يركب بره الفانوس. انا هوريه لكم برضو، ان انا مركبه عندي برضو على العربية. جميل وبيدي إضاءة قوية جدا على فكرة، وشكله حلو وبيبان حتى الصبح. دي الإضاءة بتاعته زي ما احنا شايفين. ده شكله. هوريكم برضه بيدي إشارة، يعني مع الإشارة بيدي إشارة اللي هي متحركة. هوريكم برضه. ده في حدود من 80 ل 120 جنيه، هتلاقوه في التوفيقية عادي. أنا مجرب على عربية أفيو، هتشوفوا دلوقتي برضه. هشغل لكم الإشارة. زي ما احنا شايفين شكله لذيذ جدا ورخيص، وتركبه في 10 دقايق. بتركب فردة مع الأرضي مع جسم العربية، وفردة مع النور، مع النور الإشارة. فما شاء الله جميل جدا. وممكن تاخد فردة تانية، هو 3 فرد، فردة مع نور إشارة. أيوة زي ما احنا شايفين الفردة الحمراء دي مع نور الإشارة. زي ما احنا شايفين كده الفردة الحمراء دي مع نور الواطي بتاع العربية، والفردة الصفراء مع نور الإشارة، والفردة السوداء دي الأرضي اللي بتوصل بجسم العربية. ممكن توصله برضو تخليه أضواء نهارية. أنا بالنسبة لي زي ما انتم شايفين أنا عملت الاتنين مع بعض. أنا هعمله إشارة بس مش هعمله أضواء نهارية، فعشان كده عملت الصفرة مع الحمراء، وهيوصلوا على الإشارة بس مش هوصلوا على حاجة تانية. معانا بقى دي حاجة مهمة جدا، ده من الأنواع المحترمة جدا يا جماعة. زي ما احنا شايفين كده اهوت، الشكل ده بالذات خلوا بالكم، هتلاقوا أشكال كتيرة بس الشكل ده بالذات ركزوا كده في الشكل. ومكتوب عليه، هتلاقوا مكتوب عليه في منه نوعين، في A6 و A3. ده من الانواع المحترمه جدا. هو غالي شويه، في حدود من 320 لحد 370. من الانواع المحترمه جدا. وهوريكم حتى جوده الصناعه الداخليه وجوده اللمبات، ومرسوم حتى عليه طريقه الصناعه وكل حاجه. طبعا في انواع تانية ب 120 جنيه، في انواع ب 150 جنيه، بس مش بالجوده دي. ده بيعمل انوار ترحيبيه الاول، بيعمل رساله ترحيبيه اول ما تشغله، وفي نفس الوقت بعد كده بيشتغل برضو مع الاشاره، وبيشتغل اضواء نهاريه. بس ده لازم يخش جوه الفانوس زي ما احنا شايفين طبعا مع المديول بتاعه. المديول ده نفس الحكايه برضو بالظبط. 3 فرد زي ما احنا شايفين، فرده ارضي، وفرده للنور الواطي عشان يشتغل اضواء نهاريه، وفرده للاشاره. بس طبعا زي ما احنا شايفين هنا جوده الصناعه تختلف تماما. وركزوا في الشكل ده خلوا بالكم، لان هتلاقوا ناس تقول لكم لا ده عادي، لا ده كله زي بعضه، لا ده مش زي الحاجات اللي بره. ده نوع كويس جدا. وزي ما احنا شايفين ده طبعا بيتفك ويتركب، يعني ممكن تفك كل فص لوحده، تكبره وتصغره زي ما احنا شايفين. يعني بنفكه وبنركب مفيش اي مشاكل. من الانواع المحترمه جدا، انواع ما شاء الله بتعيش، تستحمل حراره، تستحمل حاجات. بس طبعا هتدفع في حدود زي ما قلنا من 320 لحد 370 380. فبس نوع كويس جدا بصراحه. انا ما كنتش يعني، جبت نوع تاني بس ده اللي قعد معايا واشتغل كويس. هوريكم برضو الاضاءه بتاعته. بتوصل طبعا المديول مع الليد نفسه، اللي هو المديول الصغير اللي احنا جاي اللي معانا دوت. اول ما هشغله هيدي دلوقتي رساله ترحيبيه بالاضواء البيضاء. انا طبعا عشان اجرب لكم الاشاره، بس الاول هجرب لكم النور الابيض. لازم طبعا يوصل الطرفين دول كهرباء، والطرف التاني بيبقى ارضي. انا دلوقتي هوصل لكم الاضاءه البيضاء عشان تشوفوا الرساله الترحيبيه اللي بيعملها. بيعمل رساله ترحيبيه سريعه كده،
هو عبارة عن ان الاضاءة بتروح وترجع. ده على فكرة نفس الحركة اللي بتعملها الاودي. يعني الاودي بتعمل تقريبا نفس الرسالة الترحيبية ديت. هحاول برضو اشغلها لكم، بس بحاول ما اوصله على ادابتور كده عشان نجرب الاضاءة بتاعته. زي ما احنا شايفين ده نور الاشارة بتاعه، شكله جميل جدا وشيك قوي على فكرة جوه الفانوس، ما شاء الله بيبقى شكله حلو قوي قوي قوي. ده الإضاءة طبعا اللي هي الإشارة. وهنعمل بقى دلوقتي برضو هوريكم دي الرسالة الترحيبية. بصوا زي ما احنا شايفين بيروح ويرجع، وبعد كده يروح منور كله زي الأودي. هنحاول نشغلها لكم تاني كده اهوت. طبعا هو في واحد تاني، ده الاي 6. في واحد تاني الاي 3 منه، ده بيعمل اكتر من رسالة ترحيبية وبيعمل بس اغلى شوية. وحتى في الرسمة بتاعة الاشارة بيعمل هذا. طبعا معانا السخان المعروف العادي ده برضو بيبقى في حدود 50 جنيه كده، بس خلاص يعني ده كنا بنستخدمه زمان، دلوقتي مش كتير اللي بتجيبه معايا بقى. دول كشافين جمال جدا، جايبهم في حدود 30 جنيه من الناس اللي فرشه وفي الطوفيه قدام السنترال بره. اضاءتهم جميله جدا وممكن ينفعوا في الشبوره. جمال جدا بصراحه، انا بفكر اركبهم يعني. في نفس الوقت ممكن ينفعوا في اكتر من حاجه، ممكن حد يستخدمهم في البيت. هوريكم برضو الاضاءه بتاعتهم قويه جدا ومركزه، والاتنين في حدود 30 جنيه يعني يا بلاش. وبيعملوا كمان فلاشر، يعني ممكن لو ركبته في الاشاره تك يشتغل فلاشر وتك يشتغل اضاءه عاديه زي ما احنا شايفين. لو ركبته سوري في الشبوره. جميل جدا بصراحة، وفي حدود 30 جنيه نجيبهم من بره، طبعا على حسب الفصل زي ما انت بتفصل. ممكن هو اول ما قال لي 60 جنيه يعني كان عايز يبان لواحد ب 30 جنيه، فوصل معايا ال50 وكده. قلت له لا، انا هو اخري 30، فما شاء الله يعني حلوين. يلا بقى بينا نركب الليدات اللي احنا جربناها في العربية. طبعا التركيب على فكرة من اسهل ما يمكن. عملته في حدود 10 دقايق كل الحكاية. زي ما قلنا احنا معانا 3 اطراف. بتوصل طرف على اللمبة الصغيرة اللي هي لمبة الاثبات او الضوء النور الواطي، مش النور الواطي اللي هو بتاع العربية، لا النور اللي هو العادي اللي هو الخفيف دوت الاولاني. بعد كده بتوصل فردة في جسم العربية نفسه، وبيتلزق هو زي ما احنا شايفين انا لازقه على الفانوس من فوق بكل سهولة. وفردة مع الاشارة، فردة مع النور الواطي، فردة زي ما احنا شايفين اللي انا عاملها دي في جسم العربية. واول ما بتدي التكة الاولانية خلاص كده الموضوع سهل وبسيط جدا، مفيهوش اي افكار يعني. زي ما احنا شايفين شكله لذيذ ما شاء الله، شكله حلو قوي، وفي الاشاره شكله جميل جدا برضو. انا غيرت هنا اللون، لمبه الاشاره خليتها بيضة عشان يبقى في فرق ما بين اللون بتاعه زي ما احنا شايفين. هنقول كمان مرة عشان تأكدوا بس. أول الفردة الحمراء مع النور الواطي بتاع العربية، الفردة الصفراء مع نور الإشارة، الفردة السوداء مع جسم العربية اللي هي الأرضي. يبقى فردة مع النور الواطي، فردة مع الإشارة، الفردة الحمراء مع النور الواطي، الفردة الصفراء مع الإشارة، الفردة السوداء مع جسم العربية. خلاص كده أول ما بتنور النور الواطي بيبدأ يديك الإضاءة البيضاء، وأول ما بتدي إشارة بيديك الإشارات يمين وشمال. ممكن انت تلغي موضوع النور الابيض وتخلي اشاره بس براحتك، كل الخيارات متوفره. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوناش باللايك والشير واشتركوا في القناه. واللي عايز يسال على اسعار، عايز يسال على اي حاجه، يبعت لي في الكومنت، واسيبكم بقى تتفرجوا على الاضاءه. ويا رب الفيديو يكون عجبكم.